بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، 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 إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، عالم الغيب والشهادة، الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، الملك القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، سبحان الله عما يشركون. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، الأول الآخر الظاهر الباطن، وأنت بكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، الحي القيوم، العلي العظيم، ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، ونسألك بصفاتك العليا كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، ونسألك بكلماتك التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. يا من بيده الخير وهو على كل شيء قدير، يا من بيده الملك وهو على كل شيء قدير، يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه المرجع والمصير، يا من إذا تضايقت الأمور رجعت إليه، وإذا كثرت الحوائج رفعت إليه، وإذا غلقت الأبواب فتح بابه لتهتدي العقول إليه. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي ورأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. يا أقرب شهيد ويا أدنى حفيظ، يا من حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والخلق خلقك والعبيد عبيدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت الله العلي العظيم، وأنت الله الجواد الكريم، وأنت الله على العرش استوى وعلى الملك احتوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. يا من تعلم ما في نفوسنا ولا نعلم ما في نفسك، وأنت علام الغيوب. يا من أنت أعلم بنا من أنفسنا، يا من قلت هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. اللهم أنت أعلم بمن اتقى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا قنا عذاب النار.
سبحانك فقنا عذاب النار، سبحانك فقنا عذاب النار، سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. سبحانك فقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا ووالدينا ووالديهم ومن ولدوا وإخواننا وأهلينا ومن يحبنا ومن نحبه ومن أوصانا على الدعاء ومن له حق علينا. اللهم أجرنا من النار، وأجر جميع المسلمين منها. اللهم أجر من النار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية وقصد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار. يا من تعرج الملائكة إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة، اجعل أعمالنا ترفع إليك، وأقوالنا ترفع إليك، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا من قلت وقولك الحق، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، طيب كلامنا واصعد به إليك، وطيب أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا، اللهم ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا، لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا، لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اللهم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، اللهم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، اللهم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، اللهم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا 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 واعف عنا، واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا، وارحمنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر
واغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لأولنا وآخرنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا وإنسنا وجننا. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم واسع المغفرة، اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، قديمها وحديثها، جليلها وحقيرها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، فإنه لا يغفرها إلا أنت، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب جبريل وميكال وإسرافيل ومحمد صلى الله عليه وسلم، رب الرياح وما أذرت، يا حي يا قيوم، رب الملائكة وما فعلت، رب كل شيء ومليكه، رب الشياطين وما أضلت، ربنا ورب كل شيء. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل عسر يسر، ومن كل لهم من فرج. اللهم فرح قلوبنا وفرش كروبنا ويسر أمورنا وزك نفوسنا وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا ودنيانا التي فيها معاشنا وآخرتنا التي إليها معادنا. يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، يا من قلت وقولك الحق أدعوني أستجب لكم، يا من قلت وقولك الحق أدعوني أستجب لكم، يا من قلت وقولك الحق، ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا، أدعوني أستجب لكم. اللهم يا من إذا تضايقت الأمور رجعت إليه، وإذا كثرت الحوائج رفعت إليه، وإذا غلقت الأبواب فتح بابه. اللهم افتح لنا باب الإجابة، اللهم افتح لنا باب الدعاء، اللهم افتح لنا باب الدعاء، اللهم افتح لنا باب الدعاء، وافتح لنا باب الثناء، وافتح لنا باب الثناء، وافتح لنا باب الثناء، وافتح لنا باب الثناء. اللهم افتح لنا باب المجد، اللهم افتح لنا أبواب الحمد وأبواب الثناء والمجد وأبواب الدعاء. يا من أنت الله لا إله غيرك، ولا رب سواك، ولا حول ولا قوة إلا بك. لا إله غيرك فيدعى، ولا رب سواك فيرجى. من للمستضعفين إلا أنت؟ من للمذنبين يغفر ذنوبهم إلا أنت؟ من للمكروبين يكشف كربهم إلا أنت؟ من للفقراء يغنيهم إلا أنت؟ من للمرضى يشفيهم إلا أنت؟ من للمظلومين ينصرهم إلا أنت؟ من لنا سواك؟ لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، فنعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله رب العالمين، لا إله إلا الله الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله مالك يوم الدين، لا إله إلا الله إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
اللهم إنا نسألك بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العليا وكلماتك التامة أن تفتح لنا من أبواب فضلك ما لا يعلمه إلا أنت. اللهم افتح لنا أبواب فضلك، اللهم افتح لنا أبواب فضلك، وافتح لنا أبواب رحمتك، وافتح لنا أبواب رحمتك. اللهم افتح لنا من فضلك، وافتح لنا من رحمتك. اللهم بفضلك وبرحمتك فرحنا، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اللهم ليلة القدر فضلا من فضلك، فتفضل بها علينا ولا تحرمنا أجرها. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو، فاعف عنا وعن والدينا ووالديهم ومن ولدوا. اللهم عفوك الذي وعدتنا به، اللهم اعف عنا، اللهم اعف عنا. اللهم قد أذنبنا فاغفر لنا، اللهم قد أخطأنا فاعف عنا، اللهم اعف عنا، اللهم اعف عنا، اللهم اعف عنا. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم يسر أمرنا، اللهم اجمع شملنا، اللهم اجب دعوتنا، اللهم افتح أبواب الدعاء لنا، اللهم افتح أبواب الدعاء لنا. ترانا، تسمع كلامنا، ترى مكاننا، تعلم ما نقول، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. يا عليما بذات الصدور، يا عليما بذات الصدور، يا من لا تخفى عليه الأمور، يا من يعلم ما في السر والنجوى، يا من إليه المشتكى، يا من منه المبتدى، يا من إليه المنتهى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من قدر فهدى، يا من قدر فهدى، يا من بيدك ملكوت كل شيء، يا من أنت القوي المتين، يا من أنت الولي الحميد، يا من الأرض جميعا قبضتك يوم القيامة، يا من السماوات مطويات بيمينك، يا من الخلق خلقك، لا خالق سواك، ولا رازق إلا أنت، ولا مدبر للأمر إلا أنت. اللهم نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس، نشكو إليك ضعف قوة أمة محمد، وضعف تماسك أمة محمد، وضعف اقتصاد أمة محمد، والفرقة بين أمة محمد. اللهم نشكو إليك حال أمة حبيبك. اللهم اجمع شمل هذه الأمة، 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 ردها إليك ردا جميلا، ردها إليك ردا جميلا. اللهم اهد قلوب أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم اشرح صدور أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انزل من رحماتك وبركاتك وفضلك وإحسانك ولطفك على أمة محمد صلى الله عليه وسلم، رجالا ونساء، كبارا وصغارا. اللهم إنا نسألك لهذه الأمة نصرا مؤزرا من عندك. اللهم ارحم ضعفهم، واجبر كسرهم، ويسر أمرهم. اللهم رد إلينا المسجد الأقصى ردا جميلا، اللهم رد المسجد الأقصى إلينا ردا جميلا. اللهم لا تجعلنا عنك محجوبين، اللهم لا تجعلنا ممن حجبوا عنك، كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. أزل بسلطانك، أزل بقدرتك، أزل برحمتك، أزل بفضلك حجاب قلوبنا. اللهم أزل الحجب عن قلوبنا. اللهم كسبنا ذنوبا كثيرة فهي حجب على قلوبنا، اللهم أزل حجب القلوب يا علام الغيوب. اللهم أزل حجب القلوب حتى نراك بقلوبنا، حتى نعلم أنه ما أصابنا لم يكن ليخطئنا، وما أخطأنا لم يكن ليصيبنا، حتى نتيقن أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن الأمر كله بيدك، لا منجا ولا ملجا منك إلا إليك. اللهم لا تعد جنودك ولا يعلم قدرك أحد يا رب العالمين. اللهم بجندك العظيم، اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم بقدرتك التي لا يعجزها شيء، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، أن تهدي قلوبنا إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما
قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم اهدِ قلوبنا، اللهم اهدِ قلوبنا واشفِ مرضانا، اللهم عافِنا في أبداننا، وعافِنا في أسماعنا، وعافِنا في أبصارنا. اللهم فك السحر عن المسحورين، واذهب العين عن المعيونين. اللهم ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، ورد الغائبين إلى ذويهم يا رب العالمين. اللهم إنا ندعوك ونرجوك ونتوسل إليك، نسألك بما تحب أن تسأل به. اللهم أعطنا خير ما تعطي السائلين، اللهم أعطنا خير ما أعطيت السائلين. اللهم نسألك بما سألك به السائلون، وندعوك بما دعاك به الداعون، ونتضرع إليك بما تضرع إليك به المتضرعون. اللهم لا منجاه ولا ملجاه منك إلا إليك. اللهم تسمع كلامنا وتعلم حوائجنا، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم علمنا القرآن وما فيه، وعلمنا السنة وما فيها، واجعلنا رحمة لأمة محمد. اللهم اجعلنا رحمة للأمة. اللهم ارحم بنا أمة محمد، اللهم ارحمنا وارحم بنا واجعلنا من الرحماء في الأرض. اللهم أعنا على صلة الأرحام وإطعام الطعام والصلاة بالليل والناس نيام، وعلى إفشاء السلام. أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك منيبين، لك مخبتين، عليك متوكلين. اللهم إنا نسألك أن تنصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم في بلاد الشام واليمن وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك بطواغيت العصر، فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم إنهم قد سفكوا الدماء، قد سفكوا الدماء، ويتموا الأطفال، ورملوا النساء، وهدموا المباني على أهلها. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم رحمتك بالبهائم الرتع، اللهم رحمتك بالأطفال الرضع، اللهم رحمتك بالكبار السجد الركع. اللهم ارحمنا واغثنا واغث سائر بلاد المسلمين. اللهم غيثا مغيثا، طبقا غدقا، تنبت به الزرع وتدر به الضرع وتحيي به الأرض بعد موتها. اللهم اغث قلوبنا بسكينتك، ومجالسنا برحمتك، وسائر بلاد المسلمين بالغيث الهتان المبارك من عندك يا حي يا قيوم. اللهم اجعل أمة محمد خير أمة. اللهم قد جعلت أمة محمد خير أمة، فوفقها لما تحب من الأعمال. اللهم وفقها لما تحب من الأقوال. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو، فاعف عنا. بلغنا ليلة القدر وأنت عاف عنا. بلغنا ليلة القدر وقد غفرت لنا. بلغنا ليلة القدر ووفقنا فيها لما تحب وترضى من الأقوال والأعمال والنيات. اللهم لا تحرمنا أجرها. اللهم إن كان في علمك أنها قد مضت فلا تحرمنا أجرها، وإن كان في علمك أنها باقية فلا تحرمنا من قيامها. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. أنطقت ألسنتنا بذكرك فلك الحمد. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به، ولك الحمد على ما أسديت لنا. اللهم لك الحمد على جميع آلائك، ولك الحمد على جميع نعمائك، ولك الحمد على جميع بلائك، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم ارضى عنا رضا لا سخط بعده. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم نسألك النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك يا علي يا عظيم، في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة.